كيكة الشوكولاتة خفيفة ومقطنة ومشربة حتى للقلب بواحد ال glaçage تاع الشوكولا يجي بزاف بنين. جربوها بهذه الطريقة رايحين تنساو كامل الوصفات اللي تعرفوهم من قبل. للكيكة تاعنا نحتاجو زوج حبات تاع البيض، قريصة تاع الملح ومغرفة صغيرة تاع la vanille. نضيفو عليهم نص كاس تاع السكر وعطر البندق اللي حيمدلو بنة بزاف شابة، اذا ما عندكمش معليش. ونضربو مليح المكونات نتاعنا حتى الخليط تاعنا يرجع اللون تاعو فاتح كيما راكم تشوفوا. بعد ما خلطنا مليح نضيفو عليهم نص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع الحليب ونزيدو نخلطو شوية برك. نضيفو عليهم زوج مغارف تاع الكاكاو البني، نفوتوه هكا على صفايه باش ما يبقاوناش فيه هذوك الحبيبات. نضيفو عليهم 5 مغارف تاع الفارينه، هما تاني نجوزوهم هكا على صفايه. وكيس تاع خميره الحلويات، وندخلو مليح هذيك الفارينه في المكونات نتاعنا. هنايا شفت بلي الخليط نتاعي مازال خفيف شوية، مازال مخصوص فارينه، زدت له مغرفه تاع الفارينه، يعني المجموع كامل 6 مغارف تاع الفارينه وزوج كاكاو. وهاوليك الخليط اللي لازم تحصلوا عليه. بعدها نجيبو le plateau نتاعنا اللي طول تاعو 30 على 25 سنتيمتر، ندهنوه بالزيت ونرشوه بالفارينه ونفرغو كامل الخليط نتاعنا فيه وندخلوه للفرن سخون على 180 درجه. وباش تعرفوا بلي الكيكه تاعنا طابت دخلوا فيها موس ولا cure-dent يخرج لكم ناشف. وهنا الكيكه تاعي هكاك وهي سخونة شربتها بكاس ونص تاع الحليب، sinon تقدروا تشربوها بالقهوة ولا باي شربه حبيتوه. موراها نفوتو نخدمو le glaçage تاعنا. هنايا لازم نجيبو طاس تاع ال bras mixeur، نديرو فيه فنجان تاع قهوة سكر، فنجان تاع قهوة كاكاو بني، وفنجان تاع الحليب، ونزيدو فنجان تاع الزيت برك. ما نديروش دفعه واحدة، نقسموه الى دفعتين. ونجيبو le bras تاعنا ونبداو نخبطو. وهنايا كي تكونوا تطلعوا في ال glaçage تاعكم ال bras تاعكم يعني رفدوه وهبطوه، يعني شغل راكم تطلعوا في المايونيز. موراها كملت كامل هذاك الفنجان تاع الزيت كيما شفتوا. هنايا le glaçage تاعي او ثقل لي كيما راكم تشوفوا، نبقاو نضربو. ضفت عليه هنايا انا عطر البندق اللي حيمدلو بنة بزاف شابه، ومغرف كبيرة تاع chocolat à tartiner. اللي ما عندهم chocolat à tartiner عادي يقدروا ما يديروهاش كامل. وبقاو تطلعوا في ال glaçage تاعكم حتى القوام تاعو يولي لكم ثقيل كيما راكم تشوفوا. وهاوليك ال glaçage اللي نتحصلوا عليه، يعني شوفوا كيفاش يجي القوام تاعو ثقيل، on dirait chocolat ماشي glaçage. وبعد ما بردت لي الكيكه تاعي مليح نجو نفرغو فوقها كامل هذاك ال glaçage اللي درناه. هنا الكيكه تاعكم لازم تكون باردة، ما ديروش ال glaçage هكاك وهي سخونة رايحة تشربوا كامل. ونسقموا لها مليح الوجه نتاعها. وكتزيين بسيط زينت من فوقها بحبيبات تاع الشوكولا هادوما، نتوما تقدروا تزينوا بواش حبيتوا. وهاوليك الشكل النهائي تاع الكيكه تاعنا، خلوها تبرد مليح وقدموها. وهنايا ال glaçage تاعنا اللي درناه ما حاش يجيكم ناشف ويابس، يعني غير تدخلوا فيه المغرف تتكسر، لا لا، حيجيكم كيما راكم تشوفوا شاد روحو mais ماشي ناشف ويابس. وكما شفتوا معايا وصفه سهلة وسريعة وتوجدوها في وقت قصير، والاهم من هذا تجي بزاف بنينه ومشربه حتى للقلب كيما راكم تشوفوا. وكانت هذه وصفتنا تاع نهار اليوم. لا عجبتكم هاد la recette ما تنساوش تخلوا لي abonner هنا في تيك توك و abonnez وني تانيت في la chaîne يوتيوب تاعي. هكذا نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم والسلام.